Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais partager avec vous une recette de donuts crème brûlée, super facile et très délicieuse. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر واحد الوصفه ديال الدونات بالكريمه المحروقه، كيجيو لذاذ بزاف وساهلين في التحضير، نتمنى يعجبوكم. وبالنسبه للمكونات غادي نحتاجو الحليب، لو لي، السكر، لو سكر، واحد البيضه، ان اوف، فرينه، لا فارين، الملح، لو سيل، الخميره الفوريه، لا ليفيور انستونتاني، والزبده، لو بور. خديت الحليب اللي عندي دافي، درت فيه الخميره والسكر. دون لو لي تياد جي مي لا ليفيور اي لو سكر، خلطتهم مزيان وغادي نخليهم يتفاعلوا. وفي واحد الاناء ضعت الفرينه مع الملح. دون ان بول جي مي لا فارين اي لو سيل، غادي نخلطهم بجوجهم. Je vais mélanger les deux ingrédients. على ما تفاعل ليا الخميره. بعد ما تفاعلت الخميره غادي نضيف ليها واحد البيضه. Je rajoute un œuf à mon premier mélange. نضيف الخليط ديال الحليب الفرينه. Je rajoute le mélange de lait à ma farine petit à petit. نضيفو غير شويه بشويه. بطبيعه الحال نقدروا نعجنو غير بيدينا. Vous pouvez faire la pâte à la main. بعد ما تخلطوا ليا مزيان العناصر غادي نضيف الزبده شويه بشويه. الزبده اللي كيخصها تكون بحراره المطبخ. Je rajoute le beurre à ma pâte. Le beurre doit être à la température ambiante. ملي تنسجم ليا العجينه مع الزبده، في سطح العمل اللي رشيتو الفرينه كما كتشوفوا معايا العجينه كتكون جاريه وكتلصق في اليدين. Ma pâte est bien molle et elle colle au doigt. On va essayer de former une boule. On utilise la farine. كما شفتوا معايا العجينه كتكون خفيفه وجاريه كتلصق في اليدين، يعني نعاونوا بشويه ديال الفرينه، ما نكثروش بزاف باش ما نقصحوهاش. كونت واحد الكره وضعتها في واحد الاناء اللي درت فيه شويه ديال الفرينه. جي فورمي اون بول و جو في لا ميتر دون ان بول فاريني. غطيتها بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليها تخمر. جو كوفر ما بات افيك لو فيلم اليمونتير et je la laisse lever. Le temps reste selon la température de votre cuisine, 1h30 et 2h. غادي نخلو هاد العجينه حتى تخمر وتضاعف الحجم ديالها، والمده كتبقى على حساب الحراره اللي عندكم في المطبخ، تقريبا ما بين ساعه ونص حتى ساعتين. في هذا الوقت هذا غادي نحضر الكريمه اللي غادي نعمر بها لي دونات ديالي. Je vais préparer une crème pour la garniture. Dans une casserole, j'ai mis le lait, la cannelle, le sucre. واحد الكاسرول على النار درت الحليب، عود ديال القرفه والسكر، غادي نخليهم يدفاو. الكميه ديال الحليب اللي عندي خديت منها واحد الكاس، وغادي نضغو في واحد السلافه وغادي نضيف ليه مايزينا. J'ai gardé la moitié d'un verre de lait et dans un bol, je vais le mélanger avec la maïzena. Je mélange bien pour ne pas avoir les grumeaux. غادي نحركهم مزيان باش ما نحصلوش على حبيبات. وغادي نضيفوا الحليب اللي بدا كيدفى. جو راجوت سو ميلونج او لي كي كومونس ا بويير، ومع التحريك المستمر حتى نحصل على واحد الكريمه sans cesser de remuer jusqu'à obtenir une crème. Je rajoute 2 cuillères de fleur d'oranger. نضيف ليهم 2 معالق ديال ماء الزهر ونحرك مزيان. وضعت الكريمه ديالي في واحد السلافه وغادي نغطيها بالبلاستيك الغذائي اللي غادي يلصقو مع الكريمه. جي مي ما كريم دون ان بول.
جو فيلم او كونتاكت. العجينه ديالي خمرات كما كتشوفوا ضاعف الحجم ديالها، وهذا ضروري الحجم ديالها يتضاعف باش ينجحوا معنا لي دونات ديالنا. ما pâte a doublé de volume, c'est très important pour réussir nos donuts. Je vais la dégazer. غادي نحيد من العجينه ديالي الهواء وغادي نجمعها بشويه ديال الفرينه. كما قلت لكم راه كتلصق في اليدين، ولكن دغيا كتجمع. غادي نعاونو بشويه ديال الفرينه. Je refais une boule. On essaie de ne pas mettre trop de farine. Et avec le rouleau, je vais aplatir ma pâte sur le plan de travail. غادي نسرح العجينه ديالي فوق سطح العمل. وواحد القطاعه غادي نقطع دوائر. Et avec l'emporte-pièce, je vais couper des petits rondelles. Et bien sûr, la forme et la taille reste selon vos goûts. والحجم ديال الدونات كيبقى على حسب الرغبه ديالكم. والعجينه اللي بقات عندي غادي نستمر حتى نكملها. خديت الورق ديال الطبخ، قطعته مربعات صغار. هذا واحد لاستيوس باش الشكل ديال الدونات ديالنا يبقى دائري، حيت من بعد ملي غادي نخليه يخمر العجينه اللي هزيناها بيدينا نقدر نختار ليها الشكل ديالها. Un petit astuce pour que nos donuts gardent leur forme. J'ai coupé le papier sulfurisé en morceaux carrés. J'ai posé mes donuts. ومن بعد نخلي العجينه ديالي تخمر تقريبا واحد ما بين 20 حتى 30 دقيقه. جو ليس reposer mes donuts 20 à 30 minutes. وفي واحد الاناء درت فيه الزيت. Et dans une casserole, j'ai mis l'huile de friture. Je mets mes donuts à frire et je retire le papier. بالنسبه للزيت كيخصها تكون سخونه ولكن ماشي كتحرق، والعافيه تكون مهيله باش الدونات ديالنا ما يتحرقوش وهما مازال ما طابو من الداخل. وكما كتشوفوا معايا الصوره كنوضع لي دونات ديالي مع الورق وكنحيدو من بعد وكنستمر حتى كنكمل الكميه اللي عندي. بعد ما كملت الكميه اللي عندي خديت واحد العود وغادي نكون ثقاب في لي دونات ديالي. عمرتهم بالكريمه. Une fois mes donuts sont refroidis, avec un bâton, je vais faire des petits trous et je vais garnir avec la crème. ما كنبداش نعمرهم حتى كيبردوا لي دونات ديالي. تقدروا تعمروهم بالكريمه اللي كتبغيو بحال الكريم باتيسير. انا صراحه كنفضل هاد الكريمه هادي لان خفيفه بزاف واقتصاديه. ودابا غادي نحضر الكراميل. Je vais préparer le caramel. واحد الكاسرول وضعت السكر والماء. Dans une casserole, j'ai mis le sucre et l'eau وعلى نار مهيله حتى نحصل على الكراميل. وضعته في واحد الاناء. هنا خصكم تردوا البال لان الكراميل كيكون سخون بزاف، حنا خصنا نستعملوه هو مازال سخون. وغادي نغمس فيه هذوك لي دونات ديالي. نحاولوا ما نديروش واحد الطبقه اللي هي سميكه بزاف. Je vais tremper mes donuts dans le caramel. On va essayer de faire une couche fine. وكنستمر نحاول ندير بسرعه قبل ما الكراميل ديالي يلبس. وكما كتشوفوا معايا الوصفه ديالي وجدات. كيجي المنظر ديالهم رائع. دونات بغيله بزجاجي
ما بين التقرمشه والمذاق ديال الكراميل والليونه ديال الكريمه. صراحه كيجيو رائعين. Mes donuts sont prêts. Entre le craquant et le goût du caramel et la douceur de la crème, c'est un vrai régal. كما كتشوفوا معايا كيجيو مهويين والكريمه في الداخل. المذاق ديالهم رائع. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. On se donne rendez-vous samedi ان شاء الله pour une nouvelle recette. نتلاقاو ان شاء الله نهار السبت مع وصفه جديده. دمتم في رعايه الله والسلام عليكم.